ميم تكنيك صافي. قلنا اول حاجه خصني نخلي الان بوحدها. الا عندي الان مع لي نومبر غنخلي الان بوحدها. ها هي اش خصني ندير هنا ايكيفالون اش الان 3x moins 1. هنا عندي فوا دو الان هي فوا ديت لو نومبر الجهه الاخرى ولا اي بارتي ديال الجهه الاخرى كانت فاكتور تتولي قسمه. عطينا 1 sur 2. مزيان ليطاب الاخرى اش خصني ندير؟ خصني نحيد الان. علاش؟ حيت انا تنقلب على بيتيت اكس هو اللي خصني نقلب عليه. فهمنا؟ دونك خصني نحيد الان. ملي تنحيد الان في هاد ليطاب فاش تنحيد الان تندير او. فهمنا؟ وهاد العدد اش يولي؟ اوس. فوالا شولي بيسونس. مزيان. وهادشي اللي بقى تنتعامل مع المعادلات القدام. تنبدا ديما بلوس ولا موان هما الاولانيين. دونك 3x او بيسونس 1 دومي موان 1 مشات للجهه الاخرى تولي بلوس 1. الضرب تنتيه الجهه الاخرى ولكن قلنا ما تنقلبش ليه الاشاره، تنقلب العمليه. الا كان عندي قسمه تولي ضرب في الجهه الاخرى، ولا كانت قسمه ولا كانت ضرب تولي قسمه. ها هو اكس اشنو اللي ندير في الجهه الاخرى؟ او بيسونس 1 دومي بلس 1. دونك 3 تنقسم كلشي تنقسمو على 3. فهمنا؟ هي او بيسونس 1 دومي بلس 1 لو تو سور 3. ولا قال لك ريزودر ليكواسيون قلنا ما نساوش لونسومبل دي سوليوشن اللي هو اس بلس 1 لو تو سور. كنخليوها هكا. واش ما ديري لها صافي. يلا دابا غنديرو وحده اخرى. غنديرو 4 ln x بلس 7 égale à 0. x appartient à 0 plus l'infini. يلا خصو يكون كبر من 0. صافي نحيدو هاد 7 بطبيعة الحال هي الاولى خصني نعزل ln دو x. حطوا البال هاد ليكواسيون ايكيفالونت لاش 4 ln x ايغال. قلنا تنمشيو بلوس هو الاول او لا موان. بلوس 7 مشات الجهه الاخرى تولي موان 7. هنا عندنا ان برودوي. حنا خصنا نخليو هاد الان بوحدها وبين نحيدو هاد 4 من هنا بين نمشيو للطرف الاخر. عطينا ln x ايغال موان 7 سور 4. قلنا ما تنقلبوش الاشاره الا كان عندي ان برودوي بين الاتجاه الاخرى. صافي. علاش نقلبو حنا على بيتيت اكس؟ خدينا بيتيت اكس كاين في وسط الان x ايغال او بويسونس وما ننساش قلنا لونسومبل دي سوليوشن. ناخذ وحده اخرى نديرو هي قلنا بلا ميم فاصون. تنعاودو بلا ميم فاصون. عندنا 2 ln x sur 3 موان 3 مشات للجهه الاخرى بتولي هي 3. اييه هاد 2 عندنا ان برودوي تيمشي لتحت. الا كان قسمه تيمشي ضرب بحال بحال. بتعطينا هي ln x sur 3 égale 3 sur 2. مزيان مشات. هنايا اش تندير؟ عقلي تبدل هذوك التقاليد التنتيه. تنجي تندير هكا ايغال حيت الان بيبقى x sur 3 او حيت الان تندير 3 بويسونس 2. هنا عندنا قسمه. ديك 3 خصها تمشي للجهه الاخرى. ما باقيش بغيتها في الجهه الاخرى باش يبقى x بوحدو. تيولي هذا ان برودوي. شتي هذا وما تندخلش لداخل ديال او. تنوصلش لداخل ديال او ما عنديش الحق ليه. صافي. بطاطسنا هي 3 او بويسونس 3 سور 2. فهمتي؟ تنقلبو حنا على اكس ماشي على اكس سور 3. وتجي تندير اس لونسومبل دي سوليوشن 3 او بويسونس 3 سور 2. باينه شي حتى لهنا؟ ايوا حتى لهنا غادي نمشيو تقادو ليا 7 8. فوالا سي بقى 2 7 8. قلنا عندنا نومبر فوا الان ايكال نومبر ايكيفالون. علاش قاسمين هنايا على 2 ماشي على 1 سور 2؟ قاسمين على 2 حيت 1 سور 2 ولا كان 3 لا ما كاينش تما هذا. يلاه استوي كون عندنا 3 سور 2 بين تي 3 بين تي 2 الجهه الاخرى بتولي ضرب و3 بتولي قسمه. هيا نديروها كاع نديرو 3 سور 2. هيا نديرو حنايا 5 سور 2. اش بغات تعطينا طول بال الان بتعطينا 5 الان x موان 1 كنا قاسمين على 2 بتعطينا 3 فوا 2. طول بال حيت كنا قاسمين على 2 ولا الضرب. فهمتي حتى لهنا؟ ايكيفالون عاوتاني
ln x moins 1 اي هذه اللي قسمي لها مشات للجهه الاخرى بتولي ضرب هذيك كنا ضاربين فيها بتولي لنا 6 sur 5 فهمتوا البرانسيب كي داير دابا عاد ما نحرقش المراحل شوفي اش كاين في وسط ln هنايا x moins 1 ايغال ماشي x هاني دغيا نسالي راني معاك الا خديت هذا اللي هنايا بنزيدو على هاد لابارتي ما تنزيدوش في وسط تنزيدو على برا دابا مثلا الا نسيت هاد خطا خطا ماشي خطا وخطا وحنا حلينا دابا يلا ها لا سيتيام ديال ليكزارسيس 3 عندنا ln ديال x sur 3 égale à 4 ياك ولا بلس 4 بلس 4 égale à 0 هادي صافي تفهمات تيبان لي ياك تيبان لي بريسك كلشي فاهمها ln ديال x sur 3 égale à moins 4 équivalent x sur 3 égale كلشي يقول لي e puissance moins 4 donc x égale non 3 moins 4 donc l'ensemble des solutions هو وي اللي جيت فيها راني نشوفها باش نعرف هاد ليكواسيون x supérieur strictement à 1 ردوا البال équivalent très simple ln de x moins 1 égale à 2 كلشي دابا فاهمين شنو ندير ياك équivalent حيت ln égal حيت لازم égal تناخذ هادشي في وسط ln x moins 1 égale à e puissance 2 équivalent x égale e puissance 2 ماشي plus 1 plus 1 non صافي s e puissance 2 plus 1 دابا غندوزو لحاجتين اخرين قبل ما ندوزو لهم قلنا عندنا ln au carré x moins 3 ln x هاد لو جونغ ديال لي زيكواسيون ما عندناش اون تكنيك باش نحلو اون ايكواسيون هكا ديريكتومون بحال دوك لي سامبل حاجه وحده اللي عندي ln au carré دونك هي ln de x fois ln de x moins 3 fois ln de x دونك عندنا ان فاكتور اون كومان اللي هو ln de x ياك مزيان بين هادشي اش غادي نجي ندير غادي نعمل ب ln de x ln de x فاكتور ln x moins 3 بين هاد ليطاب كلشي باين لي هاد ليطاب عملت ب ln من ln au carré وعملت ب ln moins 3 ln بقات لنا moins 3 وبقات هنا ln équivalent ln x égale à 0 ou ln x moins 3 égale à 0 équivalent x هنا شحال تيساوي هاد لي زيكواسيون دابا تعرفوا نحلوهم هادو لي زيكواسيون سامبل دونك هنا x égale شحال e puissance 0 ou ln x égale 3 équivalent x égale شحال هادي 1 e puissance 0 هي 1 ماشي هي e اييه فوالا ln de x égale 0 équivalent x égale 1 ou x égale دو puissance 3 وندير s شحال ندير سوليوشن دو سوليوشن هادي باش نعاود نفكركم هاد x au carré هاد ln x au carré moins 3 ln x نقدروا نكتبها بحال قلنا x au carré moins 3 grand x égale à 0 تعرفوا تعملوا هادي باش نعملوها x كاين x هنا وكاين x هنا فاكتور x فاكتور x moins 3 شتا هكا كاع بلو سامبل واقيلا مفهوم على كي درنا لها قبيله هكا بلو سامبل صافي باين غادي نمشيو تقادو 10 راسكم ماشي مشكل هادشي خدمتو اشوف راسكم هادشي خدمنا في لاكلاس هاد التعمير خدمنا في لاكلاس في الاول العام سي سور ماجيك لا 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 ماشي هادي الله يهديك انا تنحاول نكوفري كلشي حيت باش زين هادو اذا ردتو البال تنرجعوا لدوك الاخرين هذا هو لافونتاج اللي عندي انايا باش نرجعوا للاخرين هادو نفهمهم اكثر يعني يقدروا ماشي غير نقادوهم بوحدهم نقدروا ندخلوهم مع حوايج اخرين انا شي خصكم تستوعبوا هاك قلنا عندنا ln au carré دونك هي ln fois ln وهنا ln fois 1 ln هي ln fois 1 صافي
قلنا غادي نعملوا حيت هنايا ما عندناش شي سوليسيون اخرى ابار نعملوا حيت عندنا فاكتور اون كومان عندنا زيرو دونك نقدروا نعملوا ب ln x اش بيبقى عندي هنايا 2 ln x فاهمين بلس اشنو هي هادي هي 1 فوا ln خديت ln اش بيبقى عندي 1 ايكالا 0 مفهوم هكا مفهوم هادشي كنحيد ديك الان اكس الاخرى. علاش شوف فاكتوريزاسيون اش فيها اش كاين فاكتوريزاسيون رطوبه الا قلت لكم عندي 3x plus 3 fois 4 البرانسيب ديال الفاكتوريزاسيون تنقلب الفاكتور اون كومان اشنو الفاكتور اون كومان هنايا هو 3 هاني خديت الفاكتور اون كومان هو 3 اش بقى خديت 3 اش بقى عندي هنا ها هو كاين بلس خديت 3 اش بقى 4 مزيان حتى لهنا يلا غادي 3x plus 4. فوالا نديروها اوترومون نديرو 3x دابا بلس 3 نتوما ملي غندير لكم 3 فاكتور x بلس 1 بتقولوا علاش هاد 1 هي لا كيسيون دابا اللي عندكم دابا المشكل عندكم هو علاش هاد 1 علاش حيدنا 3 وبقات 1 ما خصوش يبقى نورمالمون تقولوا نتوما نقول لكم علاش حيت هي 3x بلس 3 فوا 1 والفاكتوريزاسيون عندها علاقه بالضرب بلو برودوي فهمتوا هادي باينه ريم باينه شنو ما باينش حيت لا ميم كيسيون اللي سولتي خدينا 3 ها هما لي بارونتيز خدينا 3 اش بقى هنا x درنا بلس اش بقى هنا فهمتوا دابا داك ا منين جا فهمتوا داك ا منين جا ولا لا غادي نعاودو نرجعو لهاد ليكزومبل ما غنخدموش عاوتاني هكا غادي نزيدو فيه واحد ليطاب واخا لا نخدمو شوفوا حنا نتقاتلو نفهمو قلنا 2 ln او كاري هي اشنو ln او كاري هي ln x فوا ln x وقلنا بلس 1 فوا ln x فهمتوها دابا باينه شي درت هنا مزيان ما تيبانش دائما في لو برودوي واحد ما تنديروش زيرو في لاصون ما تنديروش الا لقيتو 3 راه هي 3 بلس 0 او هي 3 فوا 1 بلس 0 خدينا ln x قلنا هو لو فاكتور اون كومان حنا حلينا لي بارونتيز ايكالا 0 خدينا هاد ln x ها هو اش بقى عندي 2 ln x مفهومه بلس اش خدينا ln اش بقى دابا مفهومه ولكن انا امتى خدنا ها هي فاش عملنا راه ملي تنعمل تناخذ من هادو كاملين وتندير اون بارونتيز باش يولي عندي الضرب حيت شنو هو التعبير هادي هاد ال أي. هادي هي جوج ال دو اكس وهذه هي هاد ln نيت تنحيدها تنحيدو صافي باين حتى لهنا عندنا ان برودوي ايكال 0 ايكيفالون ln x ايكال 0 و 2 ln x بلس 1 ايكال 0 وهاد لي زيكواسيون تعرفوا نحلوهم شنو علاش درتهم هادو على قبلكم باش نرجعوا لهادو عاوتاني équivalent x égale e puissance 0 ou 2 ln x égale قولوا moins 1 قالك e x égale à 1 ou ln x égale moins 1 sur 2 تندير e حتى تنعزل ln égale nombre صافي هينت مش بيجيك موان sur 2 ها هو تجينا بلس 1 جا الاخرى ولات moins 1 2 2 بطنا بحال هذيك العاديه وي صافي ou x égale à e puissance moins 1 sur 2 صافي بين شي حتى هنا احنا وتنجي تندير اس شحال ندير سوليوشن دو سوليوشن بوين فيرغول ما صعيباش هي شوفوا ما صعيباش كما قلت لكم اشنو المشكل ديال هادشي ماشي هو الباك دابا الينا ها هما نتوما دوك المعادلات هما اللي قدتهم ولكن فين كاين المشكل في داكشي القديم لي بري روكي الاخرين ما قدوهم قدو وحده لا الاخرين ما قدوهمش هاد بعدا كليا لا هذا ليكزارسيس هذا ما قدوش وي لا ميم فاصون عندي ln puissance 2 وتيبان لي ان فاكتور اون كومان في لي تيرم بيناتهم ياك كاملين ايكيفالون اشنو هو الفاكتور اون كومان قلنا يلا قولوا لي فاكتور خديت ln x اش بقى ln 2 موان ln صافي ها هي خديتها ايكالا 0 هادي ln دو x فوا ln دو x خديت وحده بقات وحده صافي ايكيفالون دابا عندنا ان برودوي عاوتاني عندنا ln x égale 0 ou ln 2 égale ln 1
moins ln x égale à 0. Équivalent x égale à 1, ça fait baraka à dire. ln2 égale ln x. On dit ln تتسوى ln. اش كنا تنديروا في هذه لا سيتوياسيون باش ما نساوهاش؟ x égale à 1 ou x égale شحال هنا؟ x égale x. x دائما x égale x. شوفوا ln égale ln اش كنا تنديروا؟ هي 2. إلا عندي ln égale ln باش ما تنساوش. لا مو 2. لا 2. لو 2. ديك 2 سي بوزيتيف الوغ خاصها تكون نيجاتيف. لا هيا ln تتسوى ln تناخذ هادشي اللي في وسط ln تيسوى هادشي اللي في وسط داكشي درنا في الاول. ها هو l'exercice 1 2 فهمنا باش ما تنساوهمش عاوتاني. دونك لي سوليسيون اللي عندنا هما اش 1 et 2 صافي. هادشي كله علاقه بدوك لي زيكواسيون. الا ردتوا البال كلشي هادشي تيدور علاقه بلي زيكواسيون. L'exercice 7 قال لك déterminer le domaine de définition de f dans chacun des cas suivants. عندنا petit f de x égale 2x moins 1 sur ln x. La forme ديال df هي df x appartient à r tel que. وتندير لي كونديسيون قلنا اش نقلبوا مقام و ln. اش عندي في المقام؟ ln de x هاي ln x. كيفاش خص يكون المقام؟ تيخرج الصفر. ها هو اي. الا كانت شي كونديسيون وحده اخرى عندي ln. هيا عندي ln. اش كاين في وسط ln؟ x كيفاش خصو يكون؟ كبر من الصفر. ها هو. دابا اش يبقى ليا؟ تنحل لي المعادلات. تنقلب على x. صافي؟ x appartient à r. Donc x différent de e puissance 0 et x supérieur strictement à 0. Bien هادشي équivalent x appartient à r tel que x différent de 1 et en même temps x supérieur strictement à 0. عفاكم المستقيم واخا تيبان لكم ساهل ولفوا المستقيم moins l'infini plus l'infini. طرحت في المستقيم هاد لي سوليوشن اللي خرجوا ليا صافي. عطيناها 0 وها 1 وتنمشي دائما تنقلب على كبر اولا صغر. عندنا كبر دونك هي الاولى تنبدا بها باش نعرف فين بنخدم. واش بنخدم ادغوات ولا اغوش؟ صافي ادغوات 2 h 2 0 وقلنا 1 ما كاينش. دونك عندنا من 0 حتى ل 1 من 0 حتى ل 1 ها هو من 0 حتى ل 1 اونيون 1 حتى بلس لانفيني. وهادي كتبها تنكتبها بهاد لا فاصون دي انترفال 0 1 اونيون 1 بلس لانفيني. مزيان حتى لهنا. لا دوزيام f de x égale 1 sur ln x moins 1 df كتبوا لا ستركتور المعلومه x appartient à r tel que اش كاين في المقام ln de x moins 1 ياك بعدا ماشي هو ln de x ياك ln de x moins 1 différent de 0 et x اللي كاين في وسط ln داكشي اللي في وسط ln عندنا في هاد لا سيتوياسيون هو x كبر من 0 صافي. باين ماشي تنجي ديما تحت x كبر من 0 داكشي اللي في وسط ln x appartient à r ونحل المعادله ln x ما نجيش نحيد x moins 1 égale à 0 فوق ما كاينش هاد الهضره. لا تنعزل ln de x مع ان نومبر ها هي différent un nombre ولا ln et x supérieur strictement à 0 étape par étape. وتنجي عاد تناخذ x تنحيد ln e puissance 1 et x supérieur strictement à 0. قلنا e puissance 1 هي شحال هي e هي e وتنجي تندير لي مستقيم كلشي غادي دابا الحمد لله مابقاش هذاك المشكل. moins l'infini plus l'infini ها 0 e أس أي عدد تيكون كبر من 0. دابا جبت لكم e puissance moins 7 كبر من 0 ولا صغر من 0؟ كبر من 0 صافي. e puissance 3 كبر من 0 وهادو بيناتهم شكون هو الكبير فيهم؟ داك اللي عنده البيسونس كبيره e puissance 3 كبر من e puissance moins 7.
بلاتي اها بلاص زيرو هنايا ها هو علاش حيت لنا زيرو واخا ملي نشوف. كنديرو ديك موان 7 كنديروها هنا او بيسونس موان 7 غنديرها هنا و او بيسونس 1 اللي هي او كبر منها حيت علاش حيت هذا كبر من هذا عادي صافي ياك مفهومه دابا يلا حنا غادي ندخلوا هادشي اللي عندنا في التمرين خرجنا او هذاك شي واحد ناقص 3 ناقص 2 ناقص الله يعطيك الصحة وتنجي تندير هكا من زيرو حتى لا دغوات ديالو حيت اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو تنحيدو حنا هاد او الدومين ديال الديفينيسيون voie 0 E union E plus l'infini. La troisième تيبان لي بلاش ياك دايره بحال هادي ماشي شي حاجه. لا كاتريام فيها شي حاجه جديده f de x égale x au carré plus 1 le tout sur x moins 2 ln x. المقام فيه un produit. يلا df égale x appartient à R ياك tel que المقام شنو هو x moins 2 ln x différent de 0 et اش نجي في وسط ln x بوحدو اللي نجي في وسط ln. كما قلت لكم قبل كان الى عندنا a b égale à 0 هذا produit équivalent petit a égale à 0 ou petit b égale à 0. Par contre il a un différent AB différent de 0 يعني هذا البرودوي ما تيسوا 0 دونك هذا ما خصوش يكون تيسوا 0 والاخر حتى هو ما تيسوا 0 دونك équivalent petit a différent de 0 et petit b différent de 0. Petit a في هذه السيتواسيون ديالنا في هذا البرودوي هي x moins 2 petit b هو ln de x صافي égale x appartient à R tel que x moins 2 différent de 0 et ln x différent de 0 et x supérieur strictement à 0. X appartient à R tel que x différent de 2 et x différent de 1 et x supérieur strictement à 0. عرفتوا علاش درت x différent de 1 حيت x différent de e puissance 0 درنا بزاف المرات. عندي ثلاثه ديال لي نومبر يقدر يخرج ليا اونيون حتى 10 المرات حتى 20 مره حتى 30 مره ويقدر ما يخرج حتى مره. تجي عطيني لا droite moins l'infini plus l'infini 0 1 2 l'ordre من الكبير من الصغير للكبير ولا من الكبير للصغير وتنقلب على supérieur. اش عندي supérieur كبر من 0 ها هو اش ما بغيتش 1 اي 2 وهادشي الجهه الاخرى اللي صار اصلا ديال 0 ما بقاش تهمني فوالا دونك من 0 حتى ل 1 هنا فين هند التبرعات عندنا بداك الشكل تبارك الله عليك من 0 حتى ل 1 union 1 plus l'infini لا هي انت تقريني وما تقراها ميم طون union 1 حتى ل 2 union 2 plus l'infini صافي مزيان دابا ندوزو ل 5 قادتو دابا نتوما يلاه 5 f de x égale قلنا 1 sur x plus 1 ln x plus 3 بينا الدومين ديال الديفينيسيون شوفوا معنا هنا رميصه واخا قلتيتو هادشي داف قلنا x appartient à R غادي الرتبه ديما تتعاود المقام كامل x plus 1 ln de x plus 3 كيفاش خصو يكون ها هو اش عندي في وسط ln واش x ولا x plus 3 ولا x plus 1 x plus 3 et x plus 3 هي اللي كبر من الزيرو صافي égal x appartient à R tel que x plus 1 différent de 0 et ln x plus 3 différent de 0 et هادشي اللي كاين في وسط ln عاوتاني نقدر ننزل x supérieur à moins 3 باينه شي égal x appartient à R tel que x différent de moins 1 et غادي نحيد ln ما عنديش الحق ندي moins 3 للجهه الاخرى علاش حيت كاينه في وسط ln
فهمنا وماشي نجي ندير x différent de moins 3 لا خصني تنحيد الان هاد x انا نبدا نتاكا ونجيب هكا عطينا x plus 3 différent de e puissance 0 اللي قلنا هي 1 et x supérieur strictement à moins 3 égale x appartient à R x différent de moins 1 et x alors عطينا هادي 1 moins 3 différent de 1 moins 3 اللي قلنا هي شحال هي moins 2 صافي et x supérieur strictement à moins 3 بحال هاد السيتوياسيون هادو الا ما درتش فيهم لا droite نقدر نتلف حيت كاين لوردر وكاين بزاف ديال الاعداد موان لانفيني بلوس لانفيني سمعها ريم ملي تنبغي ندير لانترفال قلنا تنبداو بكبر ولا صغر هما الاولين اول حاجه بعدا موان 3 صغر من موان 2 صغر من موان 1 نعم كلشي صحيح دونك الريزولتا خطا مشكلة. اي ما كتحسبلكش لا ما يحسبلكش نقطه حيت انا تنعتبر اخي واحد بيصح لك داك الخايب كاع اللي بيصح لك دونك حنا خصنا نكونوا بارفي في لا ريبونس ديالها لا ريداكسيون خصها تكون نقيه لا ريبونس خصها نكونوا صحاح شوف مثلا درنا ليه شي حاجه عمرنا عليه بلونكو كتبنا ثاني لا انا جو بريفير لا انا علاش تعلموا شوف خطا مشى هذا السطر اخر ماشي انا كتبت مثلا الين ديال اكس بلس 3 والله 1 وندير لها 1 و 3 تلقاها دايره هكا و 1 دايره هكا لا دربنا بلونكو عاودنا ايوا داك الوقت بيت لك بلونكو بتجي لها السطر هكا شي هاد السطر بتجي لها هكا تعطي الوخه كامله مضروبه ماشي مشكل شوفي الا ضربتي شوفي رتي البال شوفي الا جيت تنكتب شوفي رتي البال الا جيت وانا تنكتب كتبت شي حاجه بحال هكا وانا نجي وانا نضرب عليها بحال هكا ماشي هي بلونكو طق غادي ندوز السطر الاخر ونكمل هادي راه نص واقيلا دارت ياك فهمتي ها هي رتي البال حنا ضربنا على هادشي شتيها واش هادشي ما يمكنش نكتب من هنا لهنا شي واضح ولا ما واضح معاك داك البلونكو نهار الوطن ها نقول لكم لا بدا تفرعوا لك مخك وما تجيش ما عنديش اصلا ولا استاذ وراه قلنا supérieur à moins 3 هي تنبدا بالسوبيريور هو الاول دونك لا droite ديال moins 3 هي هنايا عندنا moins 2 ما خصهاش تسوا و moins 1 ما خصهاش تسوا دونك اشنو هما لي زيليمون اللي عندي من moins 3 حتى moins 2 union moins 2 moins 1 union moins 1 حتى plus l'infini صافي moins 2 union moins 2 حتى moins 1 union moins 1 حتى plus l'infini باينه شي حتى لهنا دابا غادي ندوز لا سيزيام اش نقدر راه تري سامبل غنقاد لا سيتيام 7 ردوا البال 7 شوف هنا واو x sur ln au carré x plus ln x ردوا البال اش عندي في المقام ln x و ln au carré de x plus ln x différent de 0 واش عندي في وسط ln x هاد x هو هاد x نفسو اي x كبر من 0 فوالا 0 اي x كبر من 0 صافي دونك ln au carré de x égale à 0 et ln de x égale à 0 ياك ولا كنعملوها لين واش بغينا نديرو هادي égale à 0 et هادي égale à 0 كنحلو فاش يكون هاديك فين نديرها الا عندي الضرب اش عندي هنايا بلس ولا عندي الضرب عندي بلس دونك x appartient à r خصني نعمل ب ln de x ياك هاو فين درناهم عقلتوا على هادو ln x facteur ln x plus 1 différent de 0 هاك بلا شرحتها لك في واحد x كبر من 0 صافي باين شي حتى هنا باين هادشي هند دابا عاد اش لقيت دابا ولا عندي ضرب بحال 5 اي 4 عاد بغيت ندير دابا اي واش فهمتيني يا ريم عرفتي دابا علاش بغينا نديرو اي حيت عندنا فوا هنا عندنا بلس ما درناش اي عملنا وهنا عندنا فوا غادي نديرو اي ln x différent de 0 et
ln x plus 1 différent de 0 اكس et x supérieur strictement à 0. ودابا تنخدم عادي جدا. x différent de 1, e puissance 0 il y a 1, et ln x différent de moins 1 et x supérieur strictement à 0. X appartient à R tel que x différent de 1 et x différent de e puissance moins 1 et x supérieur strictement à 0. صافي مزيان؟ ودابا ترسم مستقيم. زيرو moins l'infini عالي plus l'infini سهل صافي دابا هادشي ملي بان صافي راه ما بقاش مشكل. بعثنا 0 عندنا 1 هادي بغات تكون صغر من 1 علاش؟ حيت 1 قلنا هو e puissance 0 وغادي يقلب moins 1 صغر من 0 ياك؟ دونك باين. وغادي نجي وندير الدومين ديال الديفينيسيون. غادي نمشيو قلنا غنمشيو في هاد الجهه زيرو كبر من 0 هادو ما كاينينش. هاد لي دو ما كاينينش. تعطينا هي زيرو 0 e moins 1 إونيون e moins 1 1 إونيون union 1 plus l'infini. وهنا غادي نحبس هاد ليكزارسيس ما نديروش كامل.